الحاجة الباهيه اللي احنا ما خسرناش، فهمت؟ ما خسرناش. ولكن الصعود صعب. الحاجة الباهيه اللي احنا ما خسرناش. توا نغزروا قدامنا وان شاء الله اللي جاي خير. يوسف.